انا البي قصايد تارس البال. انا البي قصايد تارس البال، احساس انسيابه يشبه الشط، وكم هائل هائل من الكلمات موجود، إن وكان ولاءات وانقط، الضمه اللظم في خيط الافكار مثل سبحه رصينه وما تفرط. الضمه اللظم في خيط الافكار مثل سبحه رصينه وما تفرط. مثل سبحه رصينه وما تفرط، واحبكها القصيدة باجمل ابيات. نعم. تحل الورق من فوقاه تنخط. الله. من نختار اني اختار جزلات مثل الصقر، مثل الصقر الاسمان. الله يسلمك. من نختار انا اختار جزلات مثل الصقر الاسمان اتحطط، ولان طيبات بلسم منهن يصير مرهم عالجروح بيوتي تنحط. الله يسلمك. ولان طيبات بلسم منهن يصير مرهم عالجروح بيوتي تنحط، واذا قالوا لي وحي الشعر شيطان، عالشيطان تلقانا تشرط. ولان اهلي عراقيين واحرار، من الزقر لبسوني مرقط، ووصاني ابوي على الوطن زين، يبني يبني غير قاعك لا تحب قط، طيب بالشعر للناس الاخيار، بس نار انقلب عالراد يغلط، للي ينخاني افزع ساعة الضيج، انا عبيد الاصل والذيب الامعط. ما عليكم زود. للي ينخاني افزع ساعة الضيج، انا عبيد الاصل والذيب الامعط، انا امشي عدل عدل بالقاتل رجال، عكس ذاك اللي خايف ويتخبط. للعفنين خطيت انا الحدود، واتحدى اللي بيهم يعبر الخط. الله الله الله، صح الله لسانك، تعيش. بارك الله بيك شاعرنا ضرغام العبيدي.